ننساوش. ما ننساوش خلك جماعة ال pâtisserie. اي احنا نبداو نصوروا ال pâtisserie، عملنا مكرون. dessert ديما امريكي شيخ، ديما. و tartine. dessert ديما امريكي. Donc les plats حاضرين من ال demi-glace ب les bouillons ب stocks chicken و beef. بالطبيعة شيفين الكل ملمومين لهنا باش يعطيونا رايهم ويذوقوا هكا ولا شاف عليه يلزم الشفافية. اعطينا كعبة. اللهم صل عليه. اللهم صل على النبي، ما شاء الله عليك. شيف رياض. تو كل واحد شو قال، قالوا لي هذه اقوى فيها ال goût تاع ال volaille اكثر. هذه اقوى وهذه تنجم تساعد حتى الاستهلاك. تشد زايد امورك. دورة مصر. تمام، deux choix بالنسبة لل stocks من مصر ومن تركيا. مسير جماعة ال pâtisserie. هم جماعة ال pâtisserie. ها هذا اللي انت طيبته مهدي. ها donc من بعد تعطيونا ال feedback نتاعكم شنو رايكم في ال stocks وفي ال demi-glace. هكا ولا شيخ علي؟ هكا ولا؟ donc احلى تحية لاحلى شيفان في جربه. نفس الشعور يا نفس الشعور. امين امين. احلى تحية لاحلى شيفان في جربه. استنى، احلى تحية لاحلى شيفان في جربه. خويا والمعلم اللي تعب وجاي تحية وكل شيء. سي فتحي رجب. صحيت سي فتحي مشكور. اللي هو حرص هو وهيكل باش يحضروا اليوم démonstration. وهذه في خدمة السياحة. في خدمة الكوجينه. اي طبعا خدمة السياحة. كوجينه. كوجينه يساوي سياحة. لا الكوجينه راكبه على السياحة. راكبه.